على العلم والأخلاق. تفت فؤادك الأيام فتى، وتنحت جسمك الساعات نحتى، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتى، تنام الدهر ويحك في غطيط بها، حتى إذا مت انتبهتا، فكم ذا أنت مخدوع وحتى، متى لا ترعوي عنها وحتى، أبا بكر دعوتك لو أجبتا، إلى ما فيه حظك لو عقلتا، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرتا، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللتا، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريتا، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبتا، هو العضب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردتا، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنتا، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددتا، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدتا، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنتا، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفتا، فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربتا، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعتا، وإن أعطيت فيه طويل باع، وقال الناس إنك قد علمتا، فلا تأمن سؤال الله.